انا مش مسجلها. مسيو مانيش نسمع فيك بالباهي. تو تسمع فيا تو؟ هاي ساعات نورمالمون سافا. ساعات راهي الكونيكسيون ساعات تعمل تلقى مرة تلقاها في الدي بي قوي، مرة دي بي يتيح، ساعات الدي بي يتيح ممكن ما تسمعونيش، لكن تو نعاود ديما نعاود باش تسمعوني بالباهي. وتوا سي بون تسمعوا فيا؟ سي تو بون سي بون. قلت لكم ما باش نسجل لكم السيونس باش بعثها لي نبعثها لكم، وتقوى باش تقرا لنا ليكزرسيس نيميرو 7 باج 78. ايوا اش قال لنا؟ انا افيشي على الاكران، على الاكران تشوفوا فيه؟ أي مثلا نشوف. فوالا. تقوى قرانا ليكزرسيس. Composé organique de formule brute CnH2nO2 contient 27,6% d'oxygène en masse molaire. En masse. Premièrement, montrer que la molécule correspondant à ce composé comporte 6 atomes de carbone et calculer sa masse molaire. Donc, vous notez. Donc, exercice. اللي عنده الصوت هذا يسكر الميكرو، كانش كيجي يسأل يحل الميكرو. لكم شكون اللي عنده الصوت؟ شوف في بالي الاورغانيزاتور تاع الريونيون ينجم يقص الميكرو. نجم ما مش خليكم باش ما نبقاش انا نعس على الميكرو، فهمتني؟ باش ما نبقاش نعس على الميكرو، كل واحد تو تسكروا لي ميكرو، واللي باش يسأل يحل الميكرو باش هكاك تبدا السيونس صافيه على الاخر. حتى خاطر فما حس وفيديو. سكروا الناس الكل لي ميكرو، كي تجي باش تسأل حل الميكرو. دونك قال لنا في البريمير كيستيون، قال راهي الكومبوزي اللي عندنا هو الفورمول بروت نتاعو CnH2nO2. داكور؟ دونك ال CnH2nO2 معروف يكون يا اسيد كربوكسيليك يا استر، احنا توا حد الان ما نعرفوش، لكن اعطانا معلومه، قال راهو البورسنتاج نتاع الاو راهو 27.6%. قال بينوا لي اللي معناها النومبر دو كربون في الفورمول هو 6. شكون عنده فكره يجاوبنا؟ شكون عنده فكره كيفاش باش نعملوا بالبورسنتاج هذا باش نبينوا اللي ان تيغال 6؟ اللي عنده فكره يكتيفي الميكرو نتاعو ويجاوب. مسيو نعملوا 2 فوا 16 اللي هي الماس مولير تاع الاكسجين فوا 100 نقسموها على البورسنتاج تاع الاكسجين باش نطلعوا الماس مولير. سي تري بيان. وإنه فوا طلعنا الماس مولير سايي نجموا نعرفوا الان، هكا ولا؟ يعطيك الصحه. دونك هنا الماس مولير بالنسبه للكومبوزي هذايا كما شفناها قبل هي 14 ان بلس 32. دونك كما قلت انت بالضبط، دونك البورسنتاج دو او هي شنية؟ يعني انت كي تاخذ الماس مولير نتاع الكومبوزي تلقى اللي ثم 32 غرام هذوما تابعين الاكسجين، ما عندهم حتى علاقه لا بالسي لا بالاش. دونك شتولي عندك هي 32 سور غران تيم فوا 100%، يعني الماس اللي تمثل الاكسجين في الماس مولير هي 32. دونك كما قلت، دونك الماس مولير باش نطلعوها تولي لي لنا 32 فوا 100 هي 3200. 3200 هذيك باش نقسمها على البورسنتاج دو او. دونك باش تطلع لي الماس مولير. اون فوا طلعت لي الماس مولير دونك باش نحط 14 ان بلس 32 ايكال اكل ماس مولير، وبالطبيعه من بعد نطلع الان. ترى طلعوا لي الان، اسي دابليكي بيان سور سيت ديمارش، طلعوا لي الان
اللي يلقى الآن يقول لي الماس مولير قبل وبعد الآن. $115,94. 115,94 à peu près à quoi t'égale? Ou à peu près 100 116. يعطيك الصحة. 116. Donc الآن جرام لقيتها 6. مثلا أنا لقيتها 5,9 N6 monsieur. يعطيكم الصحة. حسبت الماس مولير 116 و هكاك بالضبط. صفقات. دونك الآن تطلع لنا 6. تطلع لنا 6 تولينا هنا C6 H12 O2. دونك تعداو الكيستيون اللي بعدها. سي بون؟ كملتوا؟ أي خديتوا الريبونس؟ أي. ايوا. دونك نمشي الكيستيون 2 اش قال لنا يا تقوى؟ Ce composé est un ester naturel possédant une odeur agréable. On le note E. Par hydrolyse de E, on obtient deux corps désignant par A et B. Petit a, quelles sont les deux fonctions chimiques de ces corps? يعطيكم الصحة. دونك هنا قال لك الكومبوزي اللي طلعتوه راهو استر، ولكن الاستر هذاك راهو يجينا من دو كومبوزي. شكون من لي كومبوزي اللي نجموا يعطونا استر؟ كي نرجعوا للديفينيسيون تاع l'estérification. L'estérification c'est une réaction chimique entre quoi? un acide carbonique et un carboxylique. Très bien, entre un acide carboxylique et un alcool. الكل مال الA والB les fonctions تاع الA والB هي acide carboxylique et alcool. Donc vous notez deuxièmement petit a. Les fonctions de A et B هي acide carboxylique et alcool. Les fonctions de A et B هي acide carboxylique et alcool. Petit b, parmi les termes suivants, indiquez ceux qui conviennent pour caractériser une réaction d'hydrolyse complète, limitée, totale, aboutissant à un équilibre chimique dépend du catalyseur. Alors, limité. بالنسبة للهيدروليز، الهيدروليز هي عكس الاستريفيكاسيون. يعني أنت في الاستريفيكاسيون تقول أسيد كربوكسيليك بلس الكول يعطيني استر بلس او. الهيدروليز شو تقول لك؟ تقول لك استر بلس او يرجع لك الاسيد والالكول. يعني كي تاخذ الاستر وتزيدوا الماء راك باش تتحصل على اسيد كربوكسيليك والكول. والهيدروليز elle a les mêmes caractères et les mêmes propriétés que l'esterification. هذاك علاش يصيروا زوز هما. يعني تصير الاولى وتصير معها الثانيه. علاش؟ على خاطر les deux réactions se produisent dans les mêmes conditions expérimentales. Donc est-ce que la réaction d'hydrolyse, est-ce qu'elle peut être complète? Non. Non, مستحيل. complète لا. Donc ou limitée. شكون اللي ذكرنا في les caractères نتاع réaction d'estérification? Les caractères نتاع réaction lent, limité, Athermique. مالا ليميتي هذه باش نكتبوها بوتي بي على الكراسه نتاعكم. معناها الكاركتير الاولاني اللي باش نحسبوه صحيح هو ليميتي. توتال لا ماناش باش نكتبوها. دونك توتال ماناش نكتبوها خاطر ماهيش توتال الي ليميتي. aboutit à un état d'équilibre chimique, oui, car toute réaction limitée aboutit à un état d'équilibre chimique. Donc vous notez, donc virgule, toute réaction limitée aboutit, attends, d'accord, comme je m'en ai état d'équilibre. Toute réaction limitée aboutit à un état d'équilibre chimique. Aboutit à un état d'équilibre chimique. Donc, شوفوا ايش معناها équilibre chimique باش نزيد نذكركم فيه. معناها à la fin de la réaction tous les constituants sont présents. ايش معناها؟
معناها الاسيد ولا الكول والاستير ولو الاربعه موجودين، مش كما الرياكسيون توتال ثم واحد باش يغيب واحد باش يوفى، لا ما ثم حتى واحد يوفى في الرياكسيون ليميتي. tous les constituants donc sont présents à la fin de la réaction et leur quantité de matière, leur nombre de moles ne varie pas. هذاك يتسمى في الشيمie يتسمى état d'équilibre. État d'équilibre. Est-ce que cette réaction dépend du catalyseur? Normalement, كيما الأخرى أي. اي الاخرى عندها كاتاليزور مي الي انديبوندون دو كاتاليزور. شوف اش معناها التقوى ديبون. شوف اش معناها ديبون دو كاتاليزور. كي نقولوا ديبون دو كاتاليزور معناها رياكسيون في الاصل هي ما تصيرش وانت كي تزيدها الكاتاليزور تولي تصير، اور هذا ماهوش صحيح. الرياكسيون اللي تصير شنو هو دور الكاتاليزور معاها؟ انه يسرع فيها، دونك الرياكسيون تولي بلو رابيد. فهمتوني؟ الرياكسيون تولي بلو رابيد، لكن ما ينجمش الكاتاليزور رياكسيون ما تصيرش ويرجعها تصير. دونك elle est indépendante du catalyseur mais elle est accélérée par le catalyseur. دونك الكاتاليزور ما نجمش نذكروه. باهي توا باش يمشي لليتود دو كومبوزي ا. توا باش يحكي لنا على الكومبوزي ا، واحد منهم ينجم يكون لاسيد كربوكسيليك ولا ينجم يكون الكول. قال ساشون كو لا فورمول. ايوه اقرا لنا تقوى. اقرا يا تقوى. Sachant que la formule brute de A est C2H4O2 et que sa solution aqueuse fait virer le bleu de bromothymol du vert au jaune, A petit a, déterminer la formule semi-développée et le nom de A. دونك هذه الفورمول بروت نتاعو. اي الفورمول سيمي ديفلوبي نتاع الاسيد هذا اللي هو C2H4O2 ايش باش يكون؟ هذه دوزيامون بتيت ا كيك. Troisièmement petit a. troisièmement. دونك الفورمول بروت نتاعو هو C2H4O2 معروف، هذايا فيه دو كربون برك هو CH3 COOH. اسمه الاسيد هذايا Éthanoïque. ايثانويك. علاش ايثانويك؟ فيه دو كربون. فيه دو كربون، فيه الكربون هذايا ما ننساوش هكذا، وفيه الكربون هذا، دونك فيه الكربون هذا، دونك دو كربون سي لاسيد ايثانويك. قراتين الفورمول سيمي ديفلوبي كهو. دونك اكتبوها سا اكتبوها. دونك C2H4O2. قال لي الفورمول سيمي ديفلوبي والنو. والنو هذوك هما. سي بون معناها كها. فوالا. دونك جاوبنا على الكيستيون. CH3COH اسمه الاسيد ايثانويك. ايوه والبوتي بي ايش قال لنا؟ L'équation de l'ionisation. L'équation d'ionisation, on a le passage à l'état ionique. Donc, on a un petit b. On a la couleur, donc on a la couleur. Donc, petit b. On a CH3. Donc, COOH. باش نزيدوها H2O. احنا نعرفوا أن tous les acides carboxyliques sont des acides faibles. Donc là, باش يكون عندنا une double flèche. D'accord? Donc, ويولي عندنا CH3 CO-. وهنا بالطبيعة باش يولي كيما أي أسيد في الدنيا il va libérer H3O+. H3O+. Quatrièmement, l'étude نتاع لا الكومبوزي. سامحني تقوى عندي كيستيون حبيت نسألها قبليك باش نمدها لكم توا. دونك هنا عندي كيستيون خاطر قبليك عطانا بورسونتاج ساهل كان تلاحظتوا عطانا البورسونتاج نتاع l'oxygène. Je vais supposer donc هنا remarque باش نقول remarque. عندي كيستيون bien sûr فيها remarque هذه. نفس هذاك الاستر اللي هو الفورمول نتاعو CnH2nO2 في عود باش يعطيني البورسونتاج
نتاع الكربون مشى عطاني البورسنتاج تاع الاكسجين عطاني البورسنتاج نتاع الكربون. البورسنتاج نتاع الكربون لقيته 62,07. دونك البورسنتاج نتاع الكربون دونك لقيته 62,07. ايوا كيكا. دونك نحب نعرف كيفاش نطلع اللي هو فيه 6 كربون. ترى عاملوا محاوله بالبورسنتاج نتاع الكربون وبينوا لي اللي باش تلقاو زاده النومبر دو كربون 6. خاطر نتصور مثلا في اكزرسيس اخر تلقاو في عوض البورسنتاج نتاع الاو تلقاو البورسنتاج نتاع الكربون. حنجاوب عليها الكيستيون هذه زاده. مسيو نختموا بكل البورسنتاج يكال 12 ان فوا 100 سور ماس مولير ومن بعد ان نهزوها كيما تحب. المجال الاخر. كيما تحب جربها شوفها توصلك ولا لا. جربها ثبت منها كان وصلتك صافا كان ما وصلتك شيء شوف غيرها. انت راك تحب تطلع الان. Bien sûr, les questions هذوما في أي composé. في أي composé. C'est bon? وصلتوا للحل. دونك كان قصة السيونس جوست نبعث لي كليكيو على نفس اللين. كليك على نفس اللين ترجع للسيونس. مسيو نصلحوا كملتوا؟ باهي. بلوتو أيسنا. استسلمتوا معناها. أنا استسلم. ما استسلمتوا باهي. سيدي عاد نصلح. هو عطاني البورسنتاج دو سي وانا باش نطلع الان كيما قال الياس. دونك لهنا اون برانسيب انا باش نمشي بيان سور باش نمشي للبورسنتاج دو سي اللي فيه الان. دونك البورسنتاج دو سي اللي فيه الان هو 12 ان هكا ولا سور لا ماس مولار فوا 100%. دونك هنا عندي انا 62,07% تساوي 1200 N
pourcent donc sur grand M. À quel pourcent نحيها منا ومن؟ أما مش deux inconnus. أي كلامك صحيح. اش تولي عندي؟ تولي عندي 62,07 fois grand M égale 1200 N هكا ولا؟ دونك الام هذه نجم نرجعها 14 N Plus 32. 32 وهذه نرجعها 1200 divisé par 62,07 N. ترى معناها كسيستم مسيو. لا مش سيستم، لا الام جوست شوف الام جوست نعوضها بال 14 ان بلس 32 تولي كلها في الان كلها بالانكوني واحد. ترى اي ترى شوفوا لي هذه 1200 على 62,07 قد تطلع. 19,33. يعطيكم الصحة. دونك 14 ان بلس 32 égale à 19,33 ان. نخلي 32 غادي ونعمل 19,33 ان. شنو باش نحي منها؟ نحي منها 14 ان. دونك تبقى لي هنا 5,33 ان وهنا 32. خذ 32 اقسم على 5,33 قد تلقى 6. يعطيك الصحة. هذيك هي 6. دونك خذوا هذه الكوريكسيون. دون لو كا يعطيكم البورسونتاج دو سي كيفاش تتصرفوا. سي بون. أي. أي. ايوا نرجعوا توا ليكزيرسيس نتاعنا. Quatrièmement, avec l'étude du composé B, petit a déterminer la formule brute de B. باهي الفورمول بروت دو بي هنا بالطبيعه باش نكلموه. علاش؟ خاطر احنا عندنا ليستير فيه 6 كربون في الفورمول نتاعو والاسيد كربوكسيليك عطانا الاسيد كربوكسيليك فيه 2 كربون في الفورمول نتاعو. اما الالكول شو بقالو؟ بقاولو 4 كربون هكا ولا؟ دونك بقاولو 4 كربون. هذاك باش نقولوا له. دونك فو نوتي كاتريامون بوتيت ا quatrièmement petit a, l'ester, donc quatrièmement petit a, l'ester renferme 4 carbones, 6 carbones, l'ester renferme 6 carbones dans sa formule. L'ester renferme, donc l'ester renferme 6 carbones dans sa formule. Virgule, l'acide carboxylique renferme 2 carbones. L'acide carboxylique renferme 2 carbones. Donc, l'alcool renferme 4 carbones dans sa formule brute. Donc, l'alcool renferme 4 carbones dans sa formule brute. فهمنا؟ Donc, الفورمول brute باش تكون C4H10O. Bien sûr. Donc, الفورمول question 4 هذه. Quatrièmement, petit a. Donc, maintenant فيه 4 donc C4H10O. عليه؟ على خاطر الفورمول بروت
نتاع الالكول هي CnH2n plus 2O. هذاك علاش كتبناها هكاك. سي بون. برا نمشيو توا للبوتي بي. Le petit b, pour préciser la structure de B, on effectue une oxydation ménagée qui conduit à la formation d'un composé C. Puis on soumet C au test suivant. Une solution de C additionnée au DNPH conduit à la formation d'un précipité de couleur jaune. Une solution de C additionnée au réactif de Schiff ne provoque aucun changement de couleur. Déduire de ces expériences les formules semi-développées et les noms de C et B. قال لك أن البي هذا عملت له أوكسيداسيون ميناجي. البي صارت له أوكسيداسيون ميناجي أعطاني سي. حبيت نعرف السي شنو، عملت له رياكسيون مع الدي ام بي اش أعطاني بريسيبيتي جاب. كي جيت نعمل رياكسيون مع رياكتيف دو شيف شيء ما صار. أما السي ايش باش يكون؟ Tétane. سيتون. Cétone, c'est très bien. Cétone. Donc, vous notez petit b, C est une cétone. وإذا كان السي cétone البي باش يكون الكول شنو؟ Secondaire. secondaire. B. Secondaire, là, c'est clair. Secondaire. Secondaire. Madame cétone, secondaire. Donc, vous notez B, petit b. Donc, le composé C est une cétone. Donc, le composé C est une cétone. Donc, le composé C est une cétone, d'où l'alcool B est secondaire. D'où l'alcool B est secondaire. Ben, هنا بما انه secondaire وفيه 4 كربون شكون باش يكون؟ هو البوتانول. لا، مش بيتانول عاد. هو ما نقولوش البيتانول. دو اول. بيتان 2 اول سي تري بيان. هو البيتان 2 اول. دونك هو الكول سكوندير وفيه 4 كربون. دونك هنا في البوتي بي باش نحطوا اللي هو بيتان 2 اول. دونك بوتي بي. Donc B est le butane. هو في الكيسيون اش قالنا بالضبط؟ قالنا les formules semi-développées ou les noms de C et B. الله يبارك. دونك البي هو بيتان دو اول، الفورمول سيمي ديفلوبي نتاعو هي CH3 CH2. دونك والجروب فونكسيونال نتاعو هو CH OH. نرجعو توا هنا وهنا باش تكون بالطبيعة CH3. هذا هو لو بوتان دو اول. توا لو كومبوزي سي. لو كومبوزي سي قلنا سي اون سيتون، احنا قلنا عليه اللي هو سيتون. دونك السيتون دونك الشين كربونية باش تبقى كيما هي CH3 CH2 وهنا CH3. هذوما ماهمش باش يتبدلوا، ما يتبدل فيهم حتى شيء. جوست الجروب فونكسيونال هنا عندي سي دوبل ليزون